انا مرتي زعلانه، اريد ارجعها. على مود هاي زعلان. مناشده. والله انا تخيلت على مود المصرف. لا والله. لا والله، بس يعني صارت. صار لها ايش قد؟ صار لها 5 اشهر. هوايه. ايوه. ليش مزعلها؟ ليش يوسف، ليش مزعل المرأة؟ والله بعد بس تعذرني. البنوتة منو الها؟ تعذرني ويعني وقصرت وياها. من قالت بس تعذرني. انا حسيت بالسبب. بس اريدها، يعني اريدها ترجع، تعبت بلياها، جاي افتر واحدة هنا والله العظيم. انت كل مرة تطلعها وياك؟ اكيد، عشان زين، تزوجت عن حب لو؟ أي، عنهم. عن حب، ومزعلها ليش؟ يعني ماكو علاقه. انت غلطان بحقها؟ تحياتنا ليوسف وربي يحفظه. تحياتنا ليوسف. هذا لو غير يوسف يلعب شاطي ماطي، يعني ما يهتم، بس هذا مبين الانسان يحب من صدق، مبين، لان صار له 5 اشهر ويفتر بعده بالمول. هسه احنا ما نريد نحكي، مبين يحب من صدق يوسف. يوسف، ان شاء الله مناشدتك وصلت، وتحياتنا لك ان شاء الله، وترجعون بالخير والبركه، وربي يحفظكم. شكرا يا ربي، احنا نحبكم.